علاج فيزيائي على اجنين. رح نحكي عن طقطقة، عن سلبياتها وايجابياتها. كثير ناس بيسالوني انه هل الطقطقة سلبية ام ايجابية؟ هي بتريحنا، طبعا بتريحكم. هلا هي سلبياتها هي عبارة عن بس انه حركة تكون غلط. اما الايجابيات هي مريحة، بتعمل عملية تنطيط للعضلة. هلا مين هن المحظورين من الطقطقة؟ المحظورين هن اللي عندهم خشونة في المفاصل، عندهم مرض مناعي روماتيزم، اللي عندهم تلقق عظام او هشاشة عظمية، اللي عندهم تآكل في الفقرات، فقرات القطنيات او الرقبية، داعش مورال، اللي عندهم انزلاق فقرات، اللي عندهم ديسك درجة ثانية وثالثة اللي هو ديسك جراحي، طبعا ممنوع منعا باتا الطقطقة له. طبعا المريض بجوز يحس انه هو ارتاح، بس هو غلط. الاختصاص العلاج الفيزيائي الوحيد لازم هو يتمم هالعملية الطقطقة هي. اما الطقطقة الذاتية الشخص نفسه يطقطق رأسه او يطقطق ظهره هي ممنوعة منعا باتا، قد تصيب المريض بانزلاق او انقراص، او اذا كان معه بداية ديسك او اندباج قرصي قد يزيد وتتطور الى ديسك. شكرا للمتابعة، واضغطوا لايك لتعم المعرفة.